مقدمات، 10 د الحوايج الرجال يديروهم فوق الفراش العيالات كتكرهها. المراة كتنفر منك الا درتي هاد 10 د الحوايج. كاع الرجال اللي كيسمعوا ليا كاينين شي حوايج اسيدي كديروهم غالطه، وهذا الشيء وفقا للعيالات اللي كديروها معاهم واللي متحملين منكم هاد الحوايج هادي شحال. هاد la vidéo حرفيا غادي يشرشم ليك المشاعر. بلا ما نطولوا، اولا كبيره، نسيت انا دابا وليت كابتن ياك، ما بقيتش طياره، ما بقيتش استاذه. اول خطا تيديروه الرجال تعصر ليها صدرها، فحال شاد واحد النفاخه معمرها بالماء وتيعصر ليمن اليسر. ما تبقاش دير هكذاك، راهم sensibles بزاف، وكاينين فترات على مدار الشهر اللي تيكونوا حساسين وبزياده، فخاصك تتعامل على هذا الاساس. المص تيكون اجمل حاجة تقدر ديرها للمراة في هذيك الوقيته، طول ما هو باسلوب لطيف وحنين. كاين شي رجال اللي تيجيب ليهم الله الا مشاو حتى داروا سنانهم وجبدوا مزيان راه غادي يخرج الحليب. اش كدير حمادي؟ سير تحلب. فملي كتقلب العملية الى عملية حلب راه ما بقيناش ويلا غدير ايديك فعافاك ما تبقاش تقرص تنغز. حرفيا مني كدير هكذاك كتبين باللي انت ما فاهمش، غير حافظ. كيشد جوج صبعان اللي عطاه الله وكيفرك في دوك الحلمات وكيفتل فيهم، تقول كيفتل في جوان، تقول السيد غير شاد واحد الراديو قديم مصدي وتيقلب وكيزير غادي يحيدهم من بلاصتهم. هذا الرقم الاولاني. اجيو للثاني، ما تبقاش تسولها واش وصلتي. صافي حبيبه وصلتي؟ واش صافي وصلتي؟ دابا فين وصلتي؟ كيفاش فين وصلتي؟ ما فهمتش انا، واش داير معاها rendez-vous حدا الفرج ولا كيف؟ what the fuck man. راه الا وصلت النشوة راه من ذاتك لراسك غتعرف، غتحس بيها، غتحس بالهزات اللي تيخرجوا لا اراديا، بالاصوات اللي كتطلق، التنهيدات، راه باينة اللعمه. وحتى كاع الا ما عرفتيش نقولوا انت مطنق ما تسولهاش، فهاد السؤال تيحرج المراة في هذيك ال moment. هذا بالنسبة للثاني. ارى ليا الثالث، غادا وكتحماض القضيه. حبس عليا سيدي هذاك ال mode silencieux اللي كدير مع المراة. راه الممارسة بلا صوت فحال شطيح بلا موسيقى، شيخه الصمكه فين عمرك شتيها؟ OK ماشي من النوع اللي عزيز عليه الهضرة بزاف وما كتجيش الهضرة في هذيك الوقيته، على الاقل دخلنا في الجو نشدو معاك الخط صاحبي، نعرفوا واش حنا شادين نفس ال rythme ولا ها؟ واش انت اصلا باقي فايق ولا ناعس؟ كتلقى الراجل عينيه مسدودين، الضو طافي، وما كاين لا صوت لا والو. افيق معنا المعلم، افيق معنا. شوف راه ما خدامش. الحاجة اللي ما كيعرفوهاش اغلب ديال الرجال هو حنا كعيالات كنتجاوبوا اكثر مع الاسلوب اللفظي، so الاصوات اللي كيخرجوا في هذيك le moment هو اللي كتشغل المشاعر الجياشه الدفينه الدخيله العميقة اللي عندنا لداخل. فإلا كنتي من النوع الساكت، لا كلام لا اصوات لا تنهيدات، لنغير سلوكنا دراري شادين معايا الحساب. اي دابا ندوزو للخطا 4. اكبر خطا تيديروه الرجال فوق الفراش هو تينساو الواقي الذكري. كيديروا الراجل هو اللي كيديرو، so هو اللي يجمعوا مني سالي، ما تخليش ليها مليوح تما كاين ك souvenir. جمع السي. of course كنديروا الواقي الذكري في حاله كان الراجل فيه شي التهاب، خايف، سيد كياكل الببوش على برا، ديرها في راس. هذا رقم 4. ارى ليا الخامس، غادا وكتقال القضيه. عافاك نطلب منك please ما تبقاش دير فيها باللي انت مقطع السمكة وديلها. غنشدك، غنمحنك، غنعذبك، غنخليك تغوتي، غن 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 غن. اكثر حاجة كتكرهها المراة هي الراجل اللي فيه الهضرة الهضرة الهضره، ومني كنجيو للمعقول ما كيديرش. حنا ما عندناش مشكل كعيالات مني الراجل كيبغي يبرز القدرات ديالو بشكل شفوي، pas problème. الخيبه هي انك تدوي مني كنجيو لارض الواقع ما كديرش. الزين ديالي غادي دير اكبر خير في راسك الا ما بقيتيش ترفع هاد السقف ديال التوقعات ديالك، باش انا وياك ما نتحاشموش من بعد. هذا الخامس. ما قدكش ها السادس. معظم النساء تيكرهوا الراجل مني كيتجاهل كاع الاجزاء اللي كاينه في جسمها وتيمشي نيشان يقلب عليه، فين هو، ها هو، فين هو، عرفتوني علاش كندوي، وكيبدا ندير زواويه. زعما كاين الفن، ما ديرش دويره الفوق، ما طلعش الشمال، ها كاين واحد العنيط الودينات، كاين الجناب، كاين هكا، طلع نزل، خذ وقتك. ماك صاحبي خذ لك شي souvenir الفوق نيشان نيشان. على حسب ما كنتفكر راه ما كاينش ماشي منجم ديال الذهب اولا البترول اولا الغاز، داكشي اللي كاين راه كاين، ما غادي يمشي فين فيها باس الا وخرتي حتى الاخر، على الخاطر على الخاطر. وهنا خاصك تعرف باللي حنا كنساء كناخذوا الوقت اكثر منكم باش يلاه نوصلوا للنشوه، داكشي علاش خاصك دوز على كاع المحطات اللي كاينين الفوق قبل ما توصل للوجهه ديالك. راه كابتن هذا، ها راه كابتن عندهم الطرقات. ونزيدك من الشعر بيتا، شي انت مني كتوصل للنشوة ديالك كتبغي دير واحد ال pause، استراحه، كتوقف، وبنيه ديالتك الفسيولوجية كتسمح لك تعاود تستأنف العملية من البلاصة اللي وقفتي. حنا لا، حنا غادي نرجعوا للنقطة صفر une fois كتحبس، وهنا انا وياك غادي نطيحوا في شي plan اللي ما هواش حبيب ديالي. شتي دابا فين كتوصلنا؟ فين عندك واحد الهوس باغي بالزربه بالزربه تمشي لديك البلاصة، تقدر دير فيها صبعك، تحطها صبية وتسولها واش عجبها وتكمل هكذا. الحياة سعيده، كتبغيو تعقدوها. الخطا رقم 7 وغاديين وكنغمسوا، مني كتوهم. افهم ايها الرجل باللي عندك من الحجم الكبير وكتبقى كل شوية تدوي عليه، please stop it، خاصة في الحقيقة الا ما عندكش من هذاك النوع، لا تتوفر للاسف. ما بغيتش نجرحك ولكن انت كتورك صاحبي على الضبره، ياك حبيبه ياك عندي اش بان لك عندي، فكنضطروا نكذبوا باش يلاه نمدحوك ونرضيو الغرور ديالك وانت تحس مزيان. ايه انت تحس مزيان وانا what the fuck man. معروفة يا حبيبي بلي ال bigger it's better، كاينه ولا ما كايناش؟ الخيبه هو يكون الايجو ديالك هو اللي كبير، شي حاجة اخرى. It's mini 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 mini. رقم 8، women hate مني وصل عمليات تسولها واش هكا مزيان، واش هكا كنديروه مزيان حبيبه، غادي مزيان ياك، وهكا مزيان، والا درت هكا اش كدير، اش كدير الاستنطاق ولا؟ okay مقبولة في حالتي الا غديروا شي position جديدة اول مرة، مقبول دايزه، ولكن في كل حركة خاصني نعطيك الموافقة عاد باش ديرها. ما بقى لك غير تجيب 2 دراهم ديال التنبر ونكاليزيو ديك الورقه. هادشي بالنسبة للمراه. راجل مهزوز، of course ال communication وسط العلاقة ضروري، ولكن ماشي بطريقة اللي تخليني نحس بلي انت ما قادرش دير حتى شي mouvement بدون الموافقة ديالي، ما غاديش يعجبها. رقم 9، women تيكرهوا تحيد ليها حوايجها وما تكملش، تخلي les soutiens في النص، ولا يبغي يحيد ليها ال underwear كيجرو غير من الجنب وتيخليها لابسه. It's not sexy، it's not okay man. حيدهم بطريقة محترمه، ما تخليهاش تحس فحال وحده خلصتيها باش تنعس معاه، باغي عاد تقضي وصافي. Finally رقم 10، المرأة كتكره في الراجل مني كيسالي وكينوض وكيمشي يدوش، ولا تيمسح بالفوطه هو الاول وكيخليها في الارض، ولا في كلينيكس ويلوحو في الارض. جايب خدامه صاحبي ولا كيفاش؟ فين هي الرقه؟ فين هي اللباقه؟ جالس مع وحده ب 50 درهم، بقى حداها، سيروا دوشوا بجوج، عطيها الفوطه هي الاولى، عاونها في البلايص اللي ما كتقدرش توصل ليهم، تعامل معاها على اساس انك جنتلمان ماشي عطاش man. وهكذا نكونوا وصلنا لنهاية رحلتنا. الا لقيتي راسك كدير شي حاجة من هاد الاخطاء، please stop it. ودابا كنتكلم بالنيابة على كاع السيدات وباش ما يتقلقوش علينا الرجال حيت ما نقدروش نعيشوا بلا بيهم، الفيديو الجاي غيكون على اخطاء النساء اللي كدير فوق الفراش وتيكرهها الراجل. دابا جات نوبتك، اشنا هو الخطا اللي قلتو من هاد ال10 اللي كتكرهيه اكثر واحد وكتمناي راجلك ما يبقاش يديرو؟ Go ahead وخلي لي افكارك في التعليق. كنبغيك وما عليك، وعندك تنسى like، share، comment and subscribe باش هاد اللمة ديالتنا.